بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت شوية مكبط حيت شوية عيان، ضربني شوية البرد، ديما بقات فينا الصحة غتنعدي وصافي، واخا عيان. وقالوا لي، قال لي الدري ولدي با راه الليلة دراس العام هادي اش غدير؟ خصك دير شي حلقة تكون في المستوى ديال ليلة دراس العام. احنا شعلنا ديك البوله هذيك، شعلنا علينا وعليكم وعلى صاحب الجلاله الله ينصرو، هذيك باش تنحتفلوا حنا. الحلوة شرينا واحد الحلوة، ما عرفناش اش غنقولوا في راس العام، واش تيقولوا تاي حبيباتي طيور ولا ما عرفتش تيقولوا، ما عرفتش انا اش تيقولوا في راس العام، يمكن تياكلوها وصافي. غير اللي تيديروا الناس تنديروه. بقات شي وحدين تيقولوا هذا ماشي راس العام ديالنا، ديال النصارى ولا ما عرفت، مشات العادة هكا وصافي. بكري كانوا في قنيطره امريكان، فاش كانوا هنا امريكان كانوا بزاف ديال الميريكان، كان la base américaine هنايا، كانوا دوك الميرينز كانوا هنا في قنيطره بكري، وكانوا بزاف وكانوا نصارى بزاف. وتنعقل انا واخا كنت صغير وكنت نقرا في هذه المدرسة اللي قريبه ليا هنايا، المدرسة اللي في الجوار ديالها ساكنين نصارى وامريكان وداك الشيء. وكنا راس العام تيحتفلوا هما بزاف ذاك راس العام، حتى حنا ندخلوا معاهم في دوك الاحتفالات، وحتى حنا تنمشطوا راسنا مش غاديين. حتى حنا كاين اللي تيشري ال sapin، كاين شي ناس شي عائلات اللي هما شوية ميسورين كانوا تيشروا ال sapin ويديروا فيها les cadeaux. حنا دوك السابات تيبسوا تيرميوهم دوك النصارى، عاد تنمشيو نجيبوا شي وحده نديروها في الزنقة في الحومه ونشعلوا فيها العافية وداك الشيء. بكري بكري كان هذا الشيء. على اي راس العام هو راس العام، والعالم كله تيحتفل، تيحتفلوا به النصارى واليهود والمسلمين. ودابا ولا ما هو ما كانش، ما هو ما دخلش في الدين ديالنا ولا في التقاليد ديالنا، ولكن ولا هذا الشيء دابا معروف في العالم كله، راس العام راس العام. نتمنى من الله يدخل علينا هذا العام بالخير وبالهنا، ويبعد منا هذا المرض هذا اللي هو مخالعنا وخالعنا بزاف. والله يصبر الناس مساكن اللي دابا في الخدمة وبعاد على ديورهم وبعاد على العائلات ديالهم، والله يلطف بينا يا ربي، والله يجعل العام احسن من العام اللي فات. وكما قلت انا في واحد الحلقة السابقة، الحمد لله هذا العام بدا مزيان، والعام ديال 2020 تاخر كان لينا مزيان من ناحية الدبلوماسية في المغرب، واخا كانت هذا 2020 فيها وباء كورونا وكان شي شوية ديال الجفاف، بدا شوية الحمد لله ديما شبات شوية الشتاء، ما عجبناش الحال وكثرت الاموات وكثرت المرضى من جهة، ولكن الحمد لله على الصعيد الدبلوماسي الحمد لله كان واحد النجاح باهر ديال صاحب الجلاله الله ينصرو في قضية الصحراء، واحد النجاح باهر باهر باهر. وانتم غتشوفوا النتائج ديالو ان شاء الله في المستقبل، غيكون واحد المستقبل زاهر في المغرب من الناحية الدبلوماسية ومن الناحية السياسية، واللي غترجعنا بالخير ان شاء الله وبالتيسير. اليوم انا خدمت مع السي دريس التباع الله يرحمه، اللي كما قلت كان واحد الراجل في الشرطة القضائية معروف في المغرب، كان واحد البوليسي مشهور مشهور بزاف ومعروف، والمدن اللي خدم فيها خلا فيها واحد البصمة كبيره. كان واحد الراجل ديال البحث، عنده الحدس البوليسي والنباهه والفطنه، وكان واحد الراجل تعلمنا منه بزاف، تعلمنا منه بزاف. وهذا الراجل هذا الله يرحمه قبل ما يموت خلى واحد المجموعة ديال الجرائم الكبيرة اللي خدم فيها هو وخدمها هو، واحد المجموعة ديال الجرائم كبيرة بزاف. وانا فاش كان حي تلاقينا في واحد الاجتماع، جلسنا وحنا متقاعدين، واحد الاجتماع ديال المتقاعدين في واحد الجمعية ديالنا، واجتمعنا وهضر معايا قال لي، وديك الساعة كنت انا في ميدي 1 تندير مسرح الجريمه، تنقدم برنامج مسرح الجريمه، وقال لي مسكين الله يرحمه، وقال لي يا سي خراز راني تنجمع المساطير الكبيرة اللي دوزت وخدمتهم تتعلق بالجرائم ديال القتل والسرقة وكذا، جرائم كبيرة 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 اللي دارت واحد الصدى على الصعيد ديال البلاد كاملة ديال المغرب، وغادي نجمعها وغنديرها في واحد الكتاب. وهضرت انا وياه، قلت له عطينا شي حاجة نديروها مسرح الجريمة ولا هذه. قال لي كلشي ديالك السي خراز، مسكين قال لي بهذه الكلمة كلشي ديالكم وكلشي درتوه معنا وهذا، الله يرحمه الله يرحمه. واتصلت بولده وهضرت انا وولده، وعنده واحد العائلة الحمد لله خلاها واحد الاولاد اللي حمروا له الوجه، والدراري توظفوا وداروا وليداتهم وخلاو واحد العائلة الحمد لله الحمد لله، عائلة مزيانه مزيانه بزاف، وخرجوا الدراري صالحين. تلاقيت بواحد ولده وهضرت معاه في واحد القضية هذه، وقال لي السي خراز ما كاين مشكل، انا راه عندنا ديك القضايا في الدار. ومرة مرة نعطيك شي وحيده ديال الوالد الله يرحمه. قلت له حتى ودي خصنا نقول القضايا اللي خدم فيها هو باش ما يموتش هذا الراجل، ما يموتش، ما خصوش يموت، خصنا نذكروه. وباش غنذكروا هذا الراجل هذه، باش غنذكروه، باش غنديروا له ذكرى، شنو غنديروا له؟ غنذكروه بالمساطر اللي خدم والقضايا اللي خدم اللي هي كبيرة كبيرة كبيره. حتى حنا يكون عندنا كما تيقول واحد، عندنا واحد كولومبو ديال المغرب، ولا عندنا واحد دوك الفطارحه ديال العالم اللي كانوا في القصص، سواء حقيقية او خياليه، كانوا les enquêteurs كبار، كانوا باحثين كبار في الشرطه. ورسل لي هذه الجريمة هذه، رسلها لي ان الجريمة تنعرفها وعشنا في الوقت ديالها، واخا ما خدمناش فيها ولكن عشنا في الوقت ديالها. هذه الجريمة هذه اللي خدمها، واخا حنا خدمنا مع سي التباع، ولكن تنقولوا اللي خدمها سي التباع لانه هو اللي كان مشرف عليها، هو اللي كان les enquêtes والبحث، لانه كان هو ديك الساعة الشاف رئيس الشرطة القضائية بالرباط بالعاصمة في 85، كان هو اللي رئيس الفرقة الشرطة القضائيه. وتعرف باش تكون رئيس ديال الفرقة الشرطة القضائية بالعاصمة راه ماشي شي حاجة في ذاك الوقت، راه ماشي شي حاجة هكاك، لا، خص تكون عندك كفاءة وتكون واحد الراجل فيك الحزم والكفاءة والمعقول، وتكون رجل باحث ورجل كما نقولوا pigiste و enquêteur باش تكون تاخذ هذا المنصب هذا. ومن القضية اللي عطاني، كما قلت لكم، عطاني هذه القضية هذه، ها هي، هذا غير ملخص ديال القضيه، غير ملخص ديالها، ديال واحد الجريمة سماه هو الله يرحمه مجزرة شارع الكفاح. شارع الكفاح كاين في الرباط، وهذه المجزرة سماها مجزرة شارع الكفاح. وذاك الوقت كانوا الناس تيقولوا لها صبرا وشتيلا، لان بكثرة الدم اللي كان فيها، الدم والقتلى اللي كانوا فيها، الناس في الشارع كانت تيقولوا. من بعد تحل ديك الجريمة وهذه بقات يسميوها صبرا وشتيلا، بعض الصحف تكتبوا في هذه التسمية هذه، ولكن هو الله يرحمه كان كتبها مجزرة شارع الكفاح. قضية عطاها اسم، وهذا الاسم ذكروه في المسطره ديالو. هادشي ما كانش تيدار، كان تيدار غير الموضوع القتل كذا كذا كذا، وقال سميتها، تيقول هو سميتها مجزرة صبرا يا ربي مجزرة شارع الكفاح. هنا تيقول السي التباع الله يرحمه، تيقول هذه الخلاصة ديال المسطره ديال ديك الجريمة اللي وقعت ديال شارع الكفاح، وهذا ملخص ديال المسطره كما قلت لكم. ولكن هنا تيقول لم اجد عنوانا اسمي به هذه الجريمة الهمجية سوى مجزرة شارع الكفاح، نسبه للفعل الذي يعد مجزرة وللمكان والحي الذي كانت مسرحا لها. اعيد، لم اجد عنوانا، تيقول سي التباع، أسمي به هذه الهمجية، هذه الجريمة الهمجية سوى مجزرة شارع الكفاح، نسبة للفعل الذي يعد مجزرة وللمكان والحي الذي كانت مسرحا لها، ولله في خلقه شؤون. انتهى. هذا كلام ديال السيد تبع الله يرحمه، تيقول ما لقيتش ما تسمي هذه الجريمة وسميتها مجزرة شارع الكفاح، نسبه للحي فين دارت ونسبه للضخامه ديال الجريمة هذيك. هذه هي المسطره باتمها، ونخليها بجنبي كمرجع الوقت اللي غادي نحتاج ليها غنرجع ليها وغنبداو نقولها لكم. بزاف الناس اللي هضروا معايا وطلبوني، منهم ناس عاديين مواطنين، منهم بوليس اللي تيقول لي ودي واش جبد لنا ديك ديال شارع الكفاح، جبد لنا ديك الصبرة وشاتيلا ديك في الرباط. اما الرباط ما عرف العاصمة ديالنا عرفت بحال ديك الجريمه، اما الرباط ما عرفت بحال ديك الجريمة بداك الوقت. الان وقعوا جرائم، ولكن بحال ديك الجريمة عمرها ما كانت وعمره ما دارها شي واحد، بالعدد ديال القتلى والطرق ديال القتل كيفاش وقع والبحث كيفاش وقع فيها، عمرها ما وقعت. وغنسردها لكم بهذه المناسبه، واخا اليوم راس العام ما خصناش نهضروا على الجريمة من الجريمه، ولكن ما بغيناش نخليو لكم هذا النهار خاوي ما فيه حتى شي حاجة والو. راس العام ربما الناس تيمشيو عاوتاني يردوا البال، يشوفوا في التلفزيون في ال portable ديالهم، surtout دابا كاين هذا confinement، ما الناس ما يخرجوا شيء من المراقص، ما يخرجوا شيء، اللي تيمشي لشي بلاصة يمشي ليها، وهذا الناس جالسين في بيوتهم، خصنا باش نونسوهم. نعم كاين سهرات في الاذاعة الوطنيه، كاين سهرات داروا سهرات، ولكن الصراحة تسالي والناس غير خصهم شي حاجة يشوفوها ويقولنا مالكم ما درتي والو السي خراز بهذه المناسبه. المهم غادي نقولوها، نخليو هذه كمرجع بجنابنا، هذه المسطره هذه او هذا الملخص ديال المسطره، وخديت منها بعض المعطيات حطيتهم قدامي، وغنبدا بسم الله. هذه الجريمة في 1985 في الرباط، يعقوب المنصور، شارع الكفاح، فين وقعت؟ واحد رئيس الدائرة تما، الدائرة اتصل بسي التباع، قال لها السي التباع ديك الساعة هذاك رئيس الدائرة وصل الخبر بان واحد الدار ساكن فيها واحد الراجل ومراته وثلاثة د ولادو، الصغير عنده 8 سنين والكبير عنده 14 عام، ساكنين في واحد الدار. هذوك الدار مولفين، الناس تعرفوهم، وعندهم شي كراجات تحت مكريين تعرفوهم هما الكراج. الصباح تدخل تهبط ديك المراة وتتهبط وتدي ولادها للمدرسه، والحاج تيهبط قدام الباب وكذا. لكن النهار حتى واحد ما خرج، الطوموبيلات ديالهم ما تحركتش، الباب ديالهم ما تحركش، الدراري ما مشاوش للمدرسه. الجيران داكشي اللي قراب لهم دخل فيهم شوية الشك، صونا وصونا ودقوا صونا وحتى واحد ما تيجاوب. شي مقدم دايز من تما قال لهم اش كاين؟ قال لي اودي اش كاين، اش كاين واحد الدار، راه اش كاين، اش كاين، ما محلولاش الباب والناس هنا للداخل، حنا متيقنين هما البارح دخلوا في الدار داخل، ودابا راه ما كاين حتى شي واحد، ما تيجاوب حتى شي واحد. اتصل برئيس الدائره، الدائرة السادسة ديال يعقوب المنصور، ودخل عند ال commissaire قال له ودي واحد القضيه، اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين. خبروا رئيس الدائرة السادسه، اتصل بسي التباع اللي قلنا، سي دريس التباع اللي هو رئيس الشرطة القضائي انذاك الله يرحمه، وقال لها ودي عندنا واحد الحالة اش فيها، اش فيها، القضية مشكوك فيها شويه، دابا نشوفوا التدابير اللي غنديرو. انتقل السي التباع والعناصر ديالو عين المكان بعد ما قاموا بالاجراءات القانونية اللازمه، اشعار السيد وكيل الملك، مشاو تما وقفوا وفتحوا ديك الدار، فتحوا ديك الدار وطلعوا السي التباع، البوليس اللي معاه، رئيس الدائرة السادسه، البوليس اللي معاه، مقدم كذا وكذا، طلعوا الفوق. الدار عندها deux étages، جوج زيت، كاين الكراجات لتحت، كاين l'étage الاول الطابق الاول، وكاين الطابق الثاني. في الطابق الاول تينعسو الدراري ثلاثه، كل واحد فراشو. الفوق تينعس الحاج ومول الدار ومراتو. لقاو الدراري بثلاثة مذبوحين، كل واحد فراشو. المذبوح الاول اللي عنده 14 عام واللي تابعو في العمر، والصغير اللي عنده 8 سنين، كلهم مذبوحين، مذبوحين فراشهم. كاين شي شوية ديال التحرك، ربما مسكين غفلهم في النعاس وزرب عليهم، وداك التحرك كما تيقول في المسطره ديالو يمكن ديال الدراري كانوا تيتركلوا من ذبحهم، ذبح الاول والثاني والثالث، هذا اللي دخل او هادو اللي دخلوا وطلعوا الفوق وقتلوا الحاج وقتلوا الحاجة مراته. وخرج هذا اللي قتل، خرج مشى في حالته. الدنيا عامرة بالدمايات، الدراري مذبوحين، حوايجهم ملطخين بالدم كما تيقول السي دريس، اللون ديال الثوب ما بقاش تيبان داكشي اللي لابسين. الفوق الحاجة في الدروج مقتوله في الدروج، والحاج مقتول في فراشو. الحاجة مقتوله في الدروج، يمكن دخل عليهم هذاك في الليل في 12 الليل ولا شوف فوقاش في وحده الليل، يمكن سمعات ولادها، سمعت شي ضجيج وهبطات، وكانت هابطة في الدروج تلقاو ليها قتلوها. حنا جايين في الهضرة وغنقولوا هذا الشيء هذا. حنا عرفنا دابا كلشي ميت وكلشي مقتول، وصلوا ليه البوليس. حنا غندوز دابا للبحث. اولا سي التباع باش بدا في هاد المسطره ديالو وفي البحث ديالو، شكون هي هاد المراة، شكون هو هاد الرجل، هاد الضحايا، هاد الراجل اللي سميتو علي، السي علي مول الدار، ومراتو سميتها يامنه. هاد الراجل كان خدام في فرنسا ودوز حياته كلها في فرنسا، وهاد الراجل كما قال هو سوسي، وخدم مزيان في فرنسا، خدم مزيان حياته كلها دوزها. ولما شد la retraite جا تما وسكن في ديك الدار ديالو مع مراتو، ومراتو هي تتسير الاعمال ديالو. عندهم الكراوات اللي تياخذوا ديال الكراجات ديال تحت، mandat عندهم مزيان، عايشين مزيان. راجل معروف عند الناس تما، الجامع، الدار الجامع السي علي. مراتو معروفة، واحد المراة. كانت واحد المراة حتى هي من بلادو، مراة صحيحه، كان معروفة بالجمال ديالها حسب ما جاء في المسطره، وكانت هي اللي مقابله ليه الشغلات ديالو، هي اللي مقابله الدار، مقابله الاولاد، مقابله المصروف، مقابله كل شيء. الدار ديالو هو كانت زاوية بحال الزاوية، اللي جا من البلاد تيجي عنده، لا من عائلتها ولا من عائلته. راجل معروف ذاك الكرم ديالو، معروف تيجيو من البلاد. وهي كانت مرأة مزيانه، كانت بحال راجلها اللي جا غير باش يشوفهم، تترحب به وتتكرمو وتيبات عندهم. جا على شي غرض تتقضيه ليه، تيجيو عندها على السلف، تسلفوا من عندها، تتعطيهم في سبيل الله، تتعاونهم. هادشي معروف عليها في البلاد ديالهم، معروف عليهم هادشي. علاش في البلاد ديالهم؟ انا غنجيك ومنين جات الخبر ديال البلاد ديالهم، معروف ذاك الراجل في البلاد ديالهم بان راجل مزيان، واللي مشى من عند ولاد البلاد تيتهلا فيه وتيتهلا فيه وتيكرمو وتيعطيه وهذا وهذا. لكن هاد المراة هادي كان عليها شوية ديال الغيط، شوية ديال الهضرة، شوية ديال الكلام. هي باقا صغيرة، الراجل كبير، هي مولات الفلوس، هي مولات كل شيء. مشات دارت ال permis، دوزات ال permis، شرات الطوموبيل واحد ديال دوز تتركب عليها، هي اللي تتسوقها. مراة بهاد في حالتها، النعم الله اللي عطاها، ديك النعمات اللي عطاها الله تتبين النعم ديالها. الجمال اللي عندها محافظة عليه، انيقه، تتعجبها تلبس، تتعجبها يدير يدها في يديها وتبان بالذهب تيعجبها. ولكن الناس اللسانات ديالهم كثيرة، تتلوك وتيهضروا عباد الله، التبرقيق والهضره فيها، دوك الجيران تكون اللي حداها، surtout عائلتهم، عائلة راجلها خدام لها بالهضره، ودايره ليه وقاضيه عليه، وراه تمشي مع واحد خينه، وراه كذا كذا، واش تدير، تيهضروا فيها بزاف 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 بزاف. surtout من هي دوزات ليه ال mandat، ودوز ليها ال mandat ديال اللي كانت تتخلص، ال mandat اللي كانت تجيه دوزها في سميتها، لان هي تتصرف. ربما كانوا دوك الناس اللي من عائلته كانت ال mandat في يدو، كان غير اللي داز عنده تيزبروا، تيطحنوا، تيعطي تيعطي تيعطي. المراة شافت ولادها غاديين، الكبير ولا عنده 14 عام وجوج دراري اخرين، تشوف مستقبلهم، شدات الامور في يديها، شدات الامور بيديها، واللي تيجي تتصرف ما هي. ربما هادشي علاش عائلته هو اللي في سلا ما تيبغيوهاش، اللي في الرباط ما تيبغيوهاش، وبقاو تيكريتيكيو فيها، واخا تيجيو عندها للدار، واخا تيعيشوا معاها، واخا تياكلوا، ديما ديك الهضرة، ديما ديك الهضرة. هاد السيدة هادي كانت شوية obèse، كانت شوية غليظه، ومن الغلط ديالها كانت في الاغلبية في دارها ما تتقدش تلبس حوايج مثلا، تتخلي درعينها عريانين. هذوك الناس عائلة راجلها اللي هما من إداوتنان كانوا تيهضروا فيها، حاجة صغيرة تيكبروها، هذا معريه درعينها بلا حشمه بلا حيا، طلقه شعرها بلا حشمه بلا حيا، ما بقات تحشم من حد كذا. لسان تيهضروا فيها بزاف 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 بزاف. حتى بعض الجيران كانوا تيكريتيكو فيها، حتى بعض الجيران تيقولوا، نعطيكم غير مثال، واحد البوليسي من المعلومات اللي عارف انا في ذاك الوقت، وهذا ما كاينش في الملخص ولا ربما كاينه في المسطره. واحد السيد جا هو في المخزن، عاونها في ال permis، وداها فين غدوز، وعاونها في ديك الطوموبيل اللي شراها، دخلوه واحد الدخلة قداش تيكريتيكو فيه، تيهضروا عليه، تعرف معها، تمشي معها، وداها وشرى الطوموبيل ودار دار دار. داك السيد جارها دار واحد الخير، عاونها، عليه الألسن. وهذا السيد مسكين تا هو داز في البحث، خرج بريء. Bon، بقى البحث تيجري من هو القاتل. البحث استغرق ايام، وهذيك القضية ديال المراة تقتل هي وراجل وثلاثة الدراري تما، دارت واحد الضجة في مدينة الرباط، ولا الغادي تيهضر بها والجاي تيهضر بها وكل شيء تيهضر بها. الشيء اللي جعل السي التباع اللي مكلف بها والناس اللي معاه، تيقول السي التباع هنا في هذه المسطره ديالو، هذوك الناس اللي جالسين على الارائك، دوك الناس اللي تيحكموا، اللي هما مقابلين، تيعرفوا غير كل نهار يصبحوا عليه التليفون: فين وصلتوا؟ اش درتوا؟ فين وصلتوا؟ ايوا عطيونا شي نتيجه، كذا كذا. وهاد القضية هذه بلا ما نذكر الاسم ديالو طلعت كبير، طلعت لواحد طلعه كبيرة عند الناس اللي مقابلين البلاد ولا مقابلين الدوله، ولاو تيعيطوا عليه ناس كبار في البلاد وتيسولوه، من غير البوليس، من غير الرؤساء ديال البوليس، من غير المدير العام الوطني، ناس كبار تيسولوه وبحال تيحملوا المسؤولية ديالو: زرب يا سيدي، دير يا ما دير. سي تباع شد كل الفرقة ديالو فرقها على فروق. من الفروق اللي فرقهم. شي تيخدم في سلا، شي تيخدم في الرباط، شي ساكن في ذاك الحي ديال يعقوب المنصور تما تيسول دار بدار، حانوت بحانوت، كذا كذا، هما خدامين. صيفط واحد la brigade، صيفطها لإيداوتنان، صيفطهم تما، قال لهم غتمشيو تعرفوا الاصل ديال المراة تما والاصل ديال الراجل اللي مات وعائلتهم، شكون تيجي عندهم، شكون اللي فاق جا عندهم، شكون جا في الشهر اللي فات، شكون اللي جا، شكون تيجي ديما، شكون تيجي قليل. مشاو دوك الاخوان تما ومشاو ديك البلاد وجلسوا تما خدامين على العائلات واحد بواحد. ومن تما تيصيفطوا لسي التباع، واحد سميتو فلان بالفلان راه تيجي عندهم، واحد سميتو فلان فلان راه تيجي عندهم، واحد سميتو فلان فلان، واحد راه ساكن في سلا، واحد ساكن في الرباط، واحد ساكن في قنيطره، واحد ساكن في كذا. وهاد الناس كلشي تم الاستدعاء ديالهم وبقى البحث معاهم: فين كنتي، فين جيتي، فين مشيتي. وطال الشغل، طال الشغل كثر كثر كثر، الشغل طال طال. اللي تيخدموا لداخل، تيخدموا برا، داخل المدينه، خارج المدينه، كل شيء اللي عنده علاقة بها، الخضار، الجزار اللي مشات عنده الاخر. وطال هذا الشيء طال، وضربوا فيه واحد التماره كبيره، ودق عليهم من الفوق على البوليس: فين وصلتوا؟ فين وصلتوا؟ فين وصلتوا؟ فين وصلتوا؟ اش بغيتوا كاع انتم؟ شكون اللي غيعاونكم؟ نعطيكم، نزيدكم 20,000 بوليسي، غير هضروا، غير تكلموا، نعطيكم البوليس، نعطيكم ما عرفت شنو بغيتوا انتم تاخذوا. اسيدي غير خرجنا هذه القضية هذه، لان الناس الرباط ولاو تيهضروا عليها، ما بقوش تيهضروا في شي حاجة اخرى. كما كان الحال، عندهم الحق الناس من يشوفوا دار تذبح فيها مراة وراجلها وثلاثة الدراري، والناس تيزيدوا يهضروا والناس تيتكلموا، والاغلبيه كانت يدوزوا القضية لجهة المراه، وراه شي واحد كان مع المراة وكذا وقتلها. الله اعلم، كنت يقول لك اسيدي كان بايت تما عند المراة وهي مالها راسية وراه كذا طاطا، وبقات يدوزوها للمراه. والراجل كبير، الراجل كبير، حنوا على الراجل الكبير، حنوا عليه راجلها، ما كانش عليه الدق بزاف ديال الكلام والهضره ديال عباد الله والالسنه والتبرقيق، ما كانش عليه، كان على المراة مسكينه، فيها وفيها وفيها، وتدوز الطوموبيل كذا. والكذاب عطاهم الله، كان اللي تيقولوا راه شفتها واحد النهار ديال تبان لي دايزه من ليه، حنا عندنا تطيح البقرة تكثروا الجناوه، هذه زوينه، راه ما واخا ديرها، درتيها زوينة ودرتي واحد النهار درتيها خايبه، هذيك خايبة تيزيدوا فيها بزاف ديال الخايبه. الا خرج باك من الدار مريض، خرج مريض وداز واحد الحومه ولا غدا صبح ميت، كل شيء تيجي وعزي وكل شيء تلاقى مع باك وسلم عليه وعنقو مسكين. شوف سبحان الله العظيم، بحال تيودعنا، تلاقى بيا ويقول لي: السي العربي لاباس؟ وراك عزيز، ها انا مسكين، ها انت، ها هو ميت. الاخر تتلاقى بهم تقول وتلاقى بيا ولكن حسيت به اخي وصفار اخي، حسيت به مسكين، وقال لي انا مهلوك. كاع الناس تلاقاو بداك اللي مات، تلاحظوها من تيموت الميت، شي واحد مات في شي حومه، كلهم تلاقاو به في ذاك الشهر، كلهم جلسوا معاه في ديك السيمانه، كلهم سلموا عليه، كلهم قال لهم انتم عزاز عليا، كلش يعز يجيو يعزيو، وبداو يكذبوا على ولده ومراته: والله لا مسكين تلاقى بيا غير البارح، لا اله الا الله، تعنقني وانا جالس في القهوه. بحال هكا تيكبروها تيزيدوا فيها. المراة ماتت وقعوا عليها بال critique برا، كل شيء رد لها التهمة لها هي كلها كلها كلها. انا مفاتنها وما تكسبه من ذهب ونعيمها والكسوات اللي تدير وكذا كذا كذا كذا. الدراري ديال ايداوتنان جابوا واحد الخبار، قالت لهم واحد المراة كبيره، قالت لهم خمام كره شايف هذا الشيء، نهضروا على المسطره كامله. تقول لك المراة، تقول لهم: ودي هاد الضربة هذه راه ما تجي غير ولاد عمها، ولاد عم راجلها، ولاد خوتو ساكنين في الرباط، راه تيجيو عنده. هذوك راهم تيجيو هنا ما تيسدوش فمهم في الدوار، غا تيهضروا عليها، تخسر الفلوس، عمنا تاكل فيه، دات ليه ال mandat، دات ليه كذا كذا، كان تيدور معنا مابقاش يعطينا تا ريال، وتنقول سلفنا ذوك راه ما عندنا، شوفوا معاه هي. دار البحث لهذا الجهة هذا. واحد ولد خو المرحوم سميتو احمد، ولد خوه، هاد احمد تيقول السي علي اللي مات عمي تيجي عندهم مرة مره، تيجي ديما بالناي. ساق الخبار ديك الجريمه، من نهار الاول ساق الخبار ديك الجريمه، ومن نهار الاول كان مع البوليس. ساق الخبار، جاو راه واحد بيكالا ديالو كما تيقولوا، طاح في الارض، بقى تيتركل وتيبكي تيغوت، والبوليس قالوا نستغلوا، عطينا معلومات. تيقول لهم كذا، تيقول كذا، تيعاون حتى هو، تيمشي هنا، انا تنجي عندهم ديما، مشيت عندهم تنسخر ليه، تندير تنفعل كذا كذا كذا. البوليس ما شدوش ديك الوقيته، خلوه مطلوق، ما كاينش ما يثبت بانه هو. بحثوا معاه شي بحث اولي. وقال لي ما تمشيش، ما تسافر فين، بقى في الرباط، لا بغيناك نعيطوا عليك. حطوه هنا، حطوه. البحث ديال السيد تبع كان واحد البحث دقيق، وكان واحد البحث عنده واعر واعر واعر. وعلاش ما بغاش يدخلوا ويعتقلوا داك الشيء ويدخل معاه صحيح؟ لا، تيقلب عن البرهان وعن الحجة وعن الدليل، وما بغاش يدفعوا للمحكمة مشبوه فيه ولا باعترافه ولا كذا وكذا، وما بغاش يخلي في commissariat تسدو غيدخل في الحراسة النظرية والوقت ديال الحراسة النظريه. قال لي ما تسافرش، يبقى هنا ياخذ لي التعريف ديالو. قال لي بقى هنا، بغيناك شي معلومات تجيبوك. واخا، قال لي مرحبا سيدي انا معاكم. مشاو عند واحد خينا كاري ال bâche، عنده حانوت لتحت يصوب البيشان تحت الدار ديالها، كان من عندها هذاك مول البيشان. بحثوا معاه مزيان، تلقاوه بريء. مول البيشان بريء، دري عنده البيشان تيخدمهم. ذاك النهار فالسد، ها فين مشيت، ها فين مشيت، ها فين مشيت. مشاو لداري، ومشيت لداري ونعست. والصباح جيت للخدمه، جيت للخدمة لقيت البوليس واقفين قدام الباب. جيت شوية معطل، مش تنجيب كي جيت شوية معطل. هادشي اللي قال هما في البحث ديالهم. راه ماشي مثلا واحد باش يعرف، راه ماشي البوليس جا عندهم قال لهم قول اخويا انت شنو عندك؟ انا تنصاوب البيشان. فين؟ هنا. كان عندهم اييه. البارح فوقاش مشيتي؟ مشيت مع 6. اليوم مع جيتي؟ او جيت مع 9:30، جيت معطل شويه. مفتتح قبل، مفتتح قبل. هلا سير الله يعينك. ولا لا، البارح مشيتي فين مشيتي؟ مشيت للدار. بوحدك؟ بوحدي. تلاقيت شي واحد في الطريق؟ اه. شكون تلاقيتي؟ فلان. فين تلاقيتي؟ غير سلمتي لي؟ ايه. جيبوا فلان. ومن بعد من دزتي؟ دزت مع عند مول الحانوت. شنو خديتي؟ خديت الكارو. مشيت سيروا مع عند مول الحانوت، خدا الكارو. لا، راه دقه بدقه، راه البحث راه هو ماشي غير قال مشيت هذا، راه تيضربوا معاه، يقدروا يضربوا معاه نص نهار ديالو، ديال البرنامج ديالو، ديال فين مشى وفين جا. داكشي ضرب مع داك السيد، ضرب مع نص نهار ديال البحث دقيقة بدقيقه، حتى مشى لدارهم، حتى نعس، حتى ناض. امك انت في الصباح شكون طيبك فطور؟ امك. اجي لا طيبتي لولدك فطور الصباح، شنو طيبتي ليه؟ شنو فطرتي؟ قول اتاي، قول اتاي. شوف مع بوحدها تيعزلوها. واش طيبتي؟ شنو طيبتي ليه البارح؟ لان الموت هذه كارثه، خمسة الناس ماتوا. البحث تيكون مدقق مدقق. والسي تبع الله يرحمه كان تيمشي مع البحث، كان عنده كما تقول نفس طويل، دقيقة بدقيقه، دقيقة بدقيقه. كما قلت انا واحد المرة كنا تنهضروا على الشهود، وقلت للاخوان ديال ضباط الشرطة القضائية والدرك، كنا وقلت الشهادة الا قال لك سيدي مشينا عنده وتعشينا والصباح ما وقفوا في ديك تعشينا، ما يقول لك ونعسنا والصباح بغينا نمشيو، قلنا بلاتي خلينا في تعشينا، ماشي دخلنا عنده تعشينا ونعسنا والصباح مشينا. تعشيتو؟ قول لي اش تعشيتو؟ قال لك تعشينا المرقه. قول لي باش؟ باللحم؟ اش من اللحم؟ بقري ولا غنمي؟ باش مخضره؟ بالزيتون، بالبرقوق، بالمشماش؟ باش مخضره؟ حاجة بحاجه، دقيقة بدقيقه. وكا كان اللي بحث في هذه الجريمة هذه، surtout من طال الوقت عليها وطال واحد الوقت، فاتت واحد 20 يوم والبحث خدام، كاينه حتى حاجه، ما كاينه حتى حاجة باينه. طال الوقت ولاو تراجعوا حرف بحرف مع الواحد، حرف بحرف، كلمة بكلمه، الكلمة اللي قالها هذاك مول ال bâche. بحثوا معاه ما لقاو بالي صافي ما دار حتى حاجه. لو ما حضرت يقول فيه سديت مع 6 وجيت مع الصباح ولا ما قدرت، ما درت والو. بحثوا مع مول الحانوت الاخر، حتى حاجه. بحثوا مع الجيران، حتى حاجه. رجعوا لبو احمد، بو احمد اللي هو من جو البوليس لقاوه تما تيتركل، وجا بكري وبكى شكا. تيمشي معاهم، تيقولوا بانه كان شي ماء مكبوت تما، طاح حدا الماء وبقى تيهز تيضرب وجهه بداك الغيس وداك الشيء، يضرب وجهه. الناس يقول حشومه يعني، كان حشومه عليك تمسحوا لي وجهه داك الشيء. تيقول لهم علي واللي كنتي معاوني وانا غابناي وانا غتنضرب تماره ونجي عنده ويعطيني ونجي عنده كسي ليا ولادي. تيمجد فيه بداك البكا ديالو، داك الخير اللي داير فيه. جابوه جلسوه، بقى تيبحثوا معاه، تيبحثوا معاه حرف بحرف، كلمة بكلمه. كما قلنا النهار الاول قالوا لي سير تنعيطوا لك. بقاو تيبحثوا وجوه اخرين، اكدوا، جابوا dossier قد هكا ولا dossier كبير فيه شكون تيجي عنده، فلان وفلان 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 اللي جا عنده العام اللي فات، اللي جلس عنده السيمانه. جابوا دوك الناس بعدا الاخرين اللي جاو عنده ضياف الاخرين، واحد 8 ولا 9، جابوهم من البلاد، مشاو بحثوا معاهم وجابوا شي وحدين فيهم مشكوك فيهم ترباط. وبدا البحث. مصيبة كحلة هذا البحث هذا وتم لك كحله. واش تتصحابك دابا لما كان سي تبع الله يرحمه حي وحنا خدمنا معاه، فاش تكون بحال الجرائم هذه واش فيها باقي فيها شي ناس؟ باقي شي بوليسي من la PJ غيمشي ينعس، surtout من الفرقة اللي مقابله ديك l'affaire. كاين شي واحد غيقول ما نمشي نخرج ولادي، كاين شي واحد غيقول لهم انا مريض. والله ما تمرض، واخا تجيب شهادة طبيه، والله ما يقبلها من عندك. ما كاينش مريض، جلس في البيرو، عاونا عاونا عاونا. هاد الجريمة هذه ما فيهاش الرحمة والو، والله وجههم اللي حسنوه. وانا نقول لكم في الاخر اش يطرا. هذوك البوليس اللي ضربوا التماره في هذه القضية هذيك، جابوا احمد وجلسوا معاه. احمد قال لي: انت ضربتي التماره وبكيتي وبقى فيك السي علي وبقات فيك مراته وخدموا معاك وداروا معاك وهادي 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 وهادي. ايوا الله يعطيك الصحة، نعاودوا معاك من الأول، ديك النهار فين مشيتي وفين درتي، وقول لنا ديك الليلة فين كنتي، وبدأنا من النهار في الصباح حتى العشية، حتى نعستي، حتى هادي حتى هادي. قال لي: انا ودي مشيت لسلا، بقيت خدام في سلا وخدام مع شي بناية ولا بناي، وجيت اسيدي عيان لداري ودزت سلمت على با علي ومشيت في حالاتي للدار ونعست. انت فين ساكن؟ انا كاري. فين كاري؟ كان عندي واحد السيدة بيت، هو مجوش، كان عندها بيت، هي كان عندها بيت. نمشي نشوفوا البيت. مشاو عند ديك السيدة اللي كاريه، عندها واحد الدار فيها الفوق والتحت، كاريه بيوت الزوفريه والناس اللي تيخدموا بالنايه اللي ما عندهم شيء، ولادهم داكشي كارياهم شي عيلات لتحت. بقاو تيبحثوا مع ديك المراة. ديك المراة تقول: شوف اسيدي، واحد المراة موقده كما تيقول هنا في هاد المسطره سي تبع، تيقول المراة موقده، مراة واعية وقافزه وعندها واحد الشخصية وسلطويه، سلطوية. واحد المراة قالت لهم: شوف اسيدي، انا نقول لكم واحد القضيه، انا لما تيدخلوا كلهم تنسد الباب بالساروت، الساروت عندي، هذا محل يا سيدي، انا كاريه لهم. انا ديك دخل وخرج في الليل ما كاينش، ما كاينش دخل وخرج في الليل ما كاينش، ساد الباب اليوم عندي فين نمشي. في النهار نطيب ماكلتي ورد الباب الداخل والخارج. انا كون هذا السيد خرج في الليل ولا سمعتو قرقب ولا سمعتو دار ولا سمعتو دار، ما يمكنش انا نعاسي، غير يتحرك الباب تنفيق. ما يمكنش هذا السيد يكون دخل ولا خرج، راه من دخل هذا السيد راه ما خرج. انا نقولها لكم، كون خرج نسمعو، شكون اللي غيحل ليه وشكون اللي غيمشي؟ انا تنسد الباب بالساروت. شهادة مزيانه، شهادة مزيانه، شهادة بان داك السيد من دخل ما خرجش. حمد من دخل لبيتو ما خرجش من بيتو. ولكن هنا بانت الحرفة المهنية والحرفيه والفن ديال البحث ديال سي التباع. قال داك السيد: سير تنعيطو لك عاوتاني مرة ثانية. مشى كلف شي وحدين من الفرقة، كلفهم بواحد المهمة عجيبة، واحد المهمة. قال نمشي ديك الدار ديال ديك المرأة، هذيك الدار ديك المرأة، كلفهم بواحد المهمة كنا غريبة غريبة. قال لهم: ما تعسوا على ديك الدار ديال ديك المرأة، ومن تكون هي تما جيبوا شي حاجة من الدار ديالها، من الداخل ديال الدار ديالها. شوفوا كي تغتنموا في شي فرصة باش تدخلوا للدار ديالها، ما تهرسوا ما تفتحوا بمفاتيح، شوف واش كاين شي طريقة باش يمكن لكم تدخلوا للدار وتخرجوا من الدار. مشاو الإخوان تمكنوا من ذاك الباب، لقاو غير مترع في الليل، دخلوا للسطح وجابوا واحد المجموعة ديال الحوايج ديالها اللي في السطح، جابوا من البيرو حطوهم. لا غدا استدعاوها، عيطوا ليها وجات للبيرو. هذيك المراة المقده، ديك المراة اللي ما تيدير بها حتى شي واحد، وجلسها سي التباع وحط الحوايج، بقات تشوف في الحوايج محطوطين. قال: ما كنت تشوف الحوايج؟ قالت لهم: هادوك بحال الحوايج ديالي. قال لها: تاكدي منهم، قلبيهم واش حوايجك ولا ماشي حوايجك. بقات تتقلب، هذه التحتية ديالي وهذه فوطه ديالي كنت ناشرهم في السطح، وهذه ديال كذا وهذه ديال كذا. قال لها: من تيغ النهار لقيت شي باب ديال السطح مفروع؟ قالت لي: لا، تنسديه، تنسدو اسيدي. والباب ديال التحت لقيتيه مفتوح؟ لا. وهاد الحوايج خرجوا من الباب ديالك، خرجوا، كاين يطلع للسطح وجبد هاد الحوايج كاملين حطهم جابهم لينا هنايا. انت تقولي انا الخارج عليا والداخل عليا. قلت لهم: سيدي انا مراة كبيرة، الصراحة نقولها لكم، انا مراة كبيرة. انا مش ديك الجريمة الموت اللي وقعت، انا قلت لكم داكشي اللي قلت لكم، وانا مراة كبيرة ومريضه. شحال من مرة سيدي تنبقى جالسة في الدار ما تنشعرش وتيديني النعاس، ما تعرف شكون اللي داخل شكون الخارج. قال لها انا النهار الاول تتخربقي علينا، النهار الاول تكذبي علينا انت. انا بابي نسدو عاد تطلع تحلو، الا ما دخلت شي واحد ما نقدرش يدخل، تقرقبت غير شي حاجة تنفيق نعاسي خفيف تتخربقي علينا. دخلوا للدار ها هما الباب محلول مترع، طلعوا للسطح جابوا الحوايج وجابوهم. قال تخربقينا البحث. دار محضر قال لها هزي حوايجك، بقيش هاد المرة تكذبي على البوليس. ما دخلوا الدار راه فيها امه ديال عباد الله، دخلوا الداخل والخارج عندك في ديك الدار، ها هما الدراري ديالنا دخلوا ما عرفهم حتى واحد، دخلوا وخرجوا، تيكاريال كلشي شي داخل شي خارج، تخربقينا هادي. رانا السي احمد، جابوا السي احمد، حطوا السي احمد، قال لي شتي الشهادة ديال ديك الكذابه اللي تتقول لنا انت سولوا مولات الدار، راه مولات الدار هي عارفه وما كاينش من الناس ما تنخرجش كذا كذا. هذيك الهضرة ما عندنا ما نديروا بهذيك الدار غير مترعه، شي داخل شي خارج. جلس معنا في الطابله بقى تيبحثوا مع السي احمد، في كنتي فين مشيتي، عطاهم كاع داك البرنامج ديال النهار اللي قال لهم كله كذوب. فين مشيتي؟ مشيت عند واحد صاحبي، شتي يدير حجام. اش درتي عنده؟ مشيت عنده كنت غنحسن وما حسنتش. يلاه عند الحجام. الحجام ما جيتيش، ما جيتيش عندي، ما جيتش عندك انا وبغيت نحسنو، ما جيتيش عندي يا سيدي، انت ما تقول جيت عندي. فين مشيتي من تما؟ هنا نقول الحجام جيت عندك، فين جيتي عاوتاني؟ مشيت عند واحد السيد صاحبي. فين كاين السيد صاحبي؟ صاحبي فين كاين؟ في واحد الدار ديالو، قصرت معاه، يلاه نمشيو عند السيد. لا ما كاينش، ما كاينش. قال لي مشيت عند واحد ولد عمي. سميت هذا ولد عمك؟ هذا ولد عمي سميتو ابراهيم. تيجيك من العائلة؟ ايه تيجيني وتيجي المرحوم السيري. مشيت عنده، مشاو عند السي ابراهيم. السلام عليكم السي ابراهيم، انت كان عندك البارح؟ قال ما ودي لا جاي عندي الله اعلم، انا دابا تنمشي مع الطلبة تنقراو، مشينا معروضين لواحد الجهة معروضين. اجي تنتاج، انت كنتي معروض عند الطلبة؟ اي يا سيدي معروض عند الطلبة. تمشي مع الطلبة؟ ايه هذا السي ابراهيم. انت ولد عمو؟ انت ايه ولد عمو. تورينا الطلبة وتورينا الدار فين كاين؟ ايه يا سيدي. داهم لواحد الدار، خصو عندك الدار. قال ايه يا سيدي جا مع الطلبة وداروا على الطلبة، تقول لك حاضرين الفقيه فلان فقيه فلان فقيه فلان فقيه فلان. تنقول لنا هذا الشيء راه ماشي تيدار في ساعة وساعتين، الخدمة ديال نهار ونهار ونص تدار. تهضروا عليهم، قول سيدي كان معاكم، كان معنا سيدي، كان معاكم يا سيدي، كان معنا الماء، كان معاكم. ايه شحال جاب الله، شحال فرقتوا سيدي شي بركة، شحال جاب الله؟ وجبنا شي نقول لك واحد 2600 لواحد. زيد سيدي، وانت كل واحد بدارو والبحث ديالو، بحث بحث بحث. اكدوا ذاك ولد عمو كان عند الطلبة. لما ذاك ولد عمو قال كان عند الطلبة وحمد كان معاهم في الطوموبيل، وتشوف ذاك ولد عمو تيدافع على نفسه وتيقول كنت عند الطلبة، مشاو عند دوك الطلبة تيسولوا ومشاو عند مول الدار تيسولوا هذا وذا، عرفتي هو بحال تعصب. قال ولد عمو ولد عمته قال ليه انت ابراهيم ترى غدا وتجي عندنا. واحد الكلمة قالها الاخوان اللي كانوا خدامين تما، قال واحد الكلمة، قال لي هو ما غيمشيش هو معنا؟ قال لي لا دابا يمشي، دابا حتى يوصل علينا هو، غدا تكون عندنا باش تجي دير المحضر. يلا انت معنا باش نكمل معاك البحث، شوفك عاوتاني عند من مشيتي وعند من كنتي. السيد غتعزل بوحدو، شاف ولد عمو تا هو كذبو، قال لي انا كنت عند الطلبة. هو يطلع الدم، طلع ليه الدم ويقول لهم اسمع شاف انا ما عندي ما نقول لكم، انتم مطلعيني مهبطيني، هذه شحال من مرة تطلعوني وتهبطوني وما خلتوني نسافر لا والو، وتابعيني من اللور كذا كذا وهذا وهذا، انا اللي عطا الله غنقولوا لكم. قال لي اش غيقول لنا؟ قال لي ما جيبوا ذاك ابراهيم ولد عمي، هذاك اللي مشى معاكم تيقول الطلبة كنت عند الطلبة كنت عند هادي وعند هادي، جيبوه جيبوه تا هو. شوف غيقول له واحد هاد الكلمة هادي ديال جيبوا ابراهيم ولد عمي، عيطوا عليه. قال ال chef d'APJ سي التباع وجالسين معاه العناصر ديالو اللي ضربوا تماره في سلا، ضربين تماره في هذا، حيت تيولي ال groupe كله مجموع اللي تيخدم تيولي مجموع، وخا البيروات تيبين البيروات كلهم عند الرئيس. والسي التباع كان من الناس اللي عنده واحد البيرو، ماشي شي بيرو ما عندوش هو ديك العزة ديال البيرو وداك البيرو موقر والو، الدراري تيجلسوا هنا تيجلسوا هنا، شي يدوز ياخذ الكاريط من هنا، شي يقول نعم سمد لي هذيك. كان مسكين كان شعبي مع البوليس ديالو الشعبي هو وسطهم. وكنت نعقل انا ما خدمت معاه انا في الرباط، خدمت معاه في القنيطره، البيرو ديالو شعبي وديما البيرو مفتوح، ديما البيرو مفتوح، شي داخل من الدراري شي خارج. وانا عارف كيفاش كانت ديك الجلسة. ودورتها في راسي وسولت الاخوان لما هما جالسين كاملين، وحمد هو المشكوك فيه numéro 1، هو suspect numéro 1. بعد واحد الوقت ديال تماره، واحد العذاب ديال الايام ديال العذاب، ويقول حمد: جيبوا ابراهيم. انا غنقول لك كان وكاين، جيبوا ابراهيم. هاد الكلمة هذه ديال جيبوا ابراهيم، غنقول لي كان على واحد البوليس جالسين ضربوا ايام، ماشي اكثر من سيمانه، اكثر من 2 سيمانات، اكثر من 3 سيمانات، اكثر من 4 سيمانات، واكثر من شهر، هما تيضربوا تماره وتيضربوا العذاب على واحد l'affaire، واستدعوا طون ديال عباد الله، واستدعوا الناس، استدعوا العيالات، مشاو لهاد البلاد، مشاو ديك البلاد، مشاو، ما خلاو ما داروا. وفي الاخر واحد النهار واحد يقول: هايطوا ابراهيم. نقول لي كان، سمعوا في البحث اللي تيقول سي دريس تبع: كنا نسد امامه السبل ونتعامل معه باختصار شديد لا يتعدى ثلاث اسئله. باش اتاكوه لما لقاو البرنامج ديالو مخربق، بقاو تيتعاملوا معاه، تيسدوا ليه البيبان ديال يراوغ، بقاو تيتعاملوا معاه بثلاثة ديال الاسئله: من هو شريكك؟ اين هو سلاح الجريمه؟ من هي مجاورة زوجة عمك؟ تيقول لي: شوف دابا انت وليت تخربق، شكون الشريك ديالك؟ السلاح باش قتلتيهم فين هو؟ الموس بينها خدتها فين؟ داك الذهب اللي ديتي ديال المراه، فلوس اللي ديتي. تكون جينا على هادي لا هذيك، ما تقولش تيعيا ما والو. Bon، تسمعوا مازال: من يعتقد ان البحث سهل مع امثال هؤلاء المجرمين فهو واهم. لا بد من التقنيات في توجيه الاسئله، ولا بد من الصمت التام، لا تسمع معه سوى دقات القلوب ولهث الانفاس. ممنوع دخول بيت الاستنطاق، ممنوع استعمال الهاتف، ممنوع كل الاشياء اللي تقطع هذا الصمت. امور استقيناها من الممارسة والخبره. البحث كما تقول سي التباع، وهذاك هو البحث اللي كاين ديال الشرطة القضائيه، تيوصلوا تيقربوا الهدف، تيولي الصمت. بقى لا كارو تكميله مولاي بويه، سكات، ما بقى واحد يهضر مع واحد تشك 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 ولا تقول ليه، تيولي الصمت. واخا يكونوا 20 في ذاك البيت هذاك، الصمت. وتيولي البوليس تيقربوك بحال تيشوفوا البيت غيتماركا في واحد الماتش كبير. تسمعوا هادشي، تيبقى القلوب تضرب ديال دوك البوليس جالسين ديال la ها كلشي ساقر، هو والمعلم تيهضروا، اخوان كلهم من اللور، كلشي خدام تيطلب يا ربي تحل هذا المشكل، نمشيو عند ولادنا، نمشيو نريحوا، نمشيو نعسوا، نمشيو للحمام نغسلوا، نحطوا هاد الوسخ، نحطوا هاد الشيء اللي عندنا. وتسمعوا في واحد الوقت واحد تيقول: لا بغيتو نهضر معكم، جيبوا ولد عمي. راه قد تيضرب طف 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 طف. حنا كنا تنخدموا، حق الله العظيم، كنت انا brigade recherche، brigade ديال البحث، وغادي نجيبوا شي واحد وتنعرفوا واش كاين في الدار ما كاينش في الدار. لما تيجي واحد كاين في الدار، قلبك تيضرب اصاحبي، قلبك تيضرب، قلبك تيضرب. خدمتي عليه 15 يوم، خدمتي عليه 20 يوم، تتثبتوا في شي جهة وتمشي تما وتتاكدوا كاين، راه كاين هنايا. قلبك تيضرب، ما تعرفش علاش تيضرب، واش حيت كاين، واش حيت غتبدا في واحد المعركة ديال الشدة وتخافت انت وياه، كيفاش غيخرج ليك، كيفاش غيدير. قلبك تيضرب ماشي خوفا، ما تفهمش، ما عندهاش تفسير. كما تيقول الناس تتبع، القلوب تضرب والصمت تيسود الصمت. راه ما كاينش اللي عنده كارو عادي يدير يكمي، والله ما يقد، هو بوحدو ما يقدش، ماشي كاين شي واحد حاكم فيه، ما يقدوش يكميو، وتيولي الصمت. وفي ذاك الصمت وفي ذاك السكون وفي ديك الهضرة قال سي التبع: عيطوا لي على ابراهيم. سي التبع هز عينو، وخرجوا الدراري، مشاو الدراري فاهمين، ما كاينش نوضا فلان نوضا فلان، جاو ابراهيم. وبقات مع الهضرة تقول: اسكت دابا، ما تقول والو، اسكت ما تقول والو، اسكت ما تقول والو. تيجي ابراهيم، كلشي ساكت، كلشي ساكت وكلشي فاهم، وما كانش نبقاو نهضروا معاه ويقدر ديك الهضرة اللي غنزيدو معاه يخربق لنا شي تخربيقه ولا لقى شي فجوة من يخرج ولا طيح شي والو. صافي سي، جلس غير، صافي صافي صافي، جلس، صافي صافي. تيجي ابراهيم، تيجي ابراهيم، ما تهضرش، كلشي تيسقر، ولا ما كاينش شي واحد حل الباب، دخل، السلام عليكم، ما كاينش، الصمت. تيجي ابراهيم، ولما دخل ابراهيم وجلس وجابوا الاخوان، قال: جلس ابراهيم، جلس واسكت. قال لي: واخا، جلس واسكت، قول. قال لي: انا اللي قتلتهم، انا اللي ذبحتهم. واش بغيتي؟ ابراهيم هو اللي قال لي يذبحهم، هذا اللي قال لي يقتلهم. شنو هي القصه؟ دابا غنبداوها، دابا غنبداو القصه، دابا غنبداو الجريمه ونهضروا عليها. عجيب داكشي اللي كاتب السي تبع الله يرحمه هنا، غير هذا الملخص، غير ملخص صابوا لي ولادو وانا خدوه منه من المسطره، من ما كتبه هو. عجيب هادشي اللي كاتب. شوف حنا كبوليس بحال شي واحد شيباني من دوك العلام. شكون هو العلام؟ العلام في الخيالة هو داك اللي تيهز المكحله في الخيالة عندنا، تقول اه حافظ الله، هذاك هو العلام. وشي علام جالس كبر خدا التقاعد بحالي انا، وتسمع تيعاودوا على الخياله، تيعاودوا من هزة الركبة ودرنا هادي وتلقات العمارة ودرنا كذا، تيعاود بحال هكاك، بحال هكا. انا تنحس دابا بحال داك اللي كان مع الخياله، داك العلام، تنحس ب la PJ، تنحس بها من تنقرا هذا الشيء ديال السي تبع، تنحس ب la PJ. ربما واحد غيقرا قصه، ولكن تنحس ب la PJ وتنحس بالكلام اللي تيقول هنايا. المشكل اللي تيعيشوا فيك البوليس، الحال داك الشيء تيحسوا به داخلين داك البوليس معك بحال هذه الجريمة هذه تنحس به. ومازال بعد كلمات غنقول لهم ديالو هو اللي كتبهم هنا، الله يرحمه. وقال له لذاك ابراهيم: اسكت، ما تهضرش ابراهيم. والسي تبع قال ضرب يدو هكا، معناها الصمت التام. مولفين ندير هاد les matchs، مولفين ندير هاد اللعب، مولفين ندير هاد الجرائم. من تيقرب المجرم يقولها، من تيقرب يقولها، ما تيبقاش كيهضر. اه صافي صافي، خليه يقول وكذا، يقول خليه يقول، اسكت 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 اسكت، خليه بوحدو بوحدو. هضر سيدي. قال لي سيدي كان معايا هاد ابراهيم ولد عمي، ديما معاشر معايا، عشيري عشيري وصاحبي وولد عمي. تنجيو عند الحاج علي تيدور معانا، وهذاك النهار تيبقى يقول لي فاش تمشيو للبلاد ولا هنا حتى نمشيو بجوج نجيو بجوج، وتيقول لي راه خدات لي الفلوس يامنه، ويامنه راه دايرة الصحاب رجال، ويامنه تمشي مع ديك خينا تيديها بالطوموبيل، اشتريها الطوموبيل ويامنه. ونقول لك واحد القضية ما كاينش في هذا المسطر كاين نعرفها. واحد خينا دا هذيك اللي كان في المخزن تاع واحد السيد، داها غير ال permis داو دوز ال permis وعاونا في واحد، جاب واحد الطوموبيل مع واحد السمسار عاونا. تا هو مسكين كثرت ما عندوش تجارب، الخلعة اللي عطاه الله من هذه الجريمه. قال لي ما ديتها ال permis، ما ديتها كذا، عاد خرب قلبه حتى هو، عاد خرب قلبه. قال لك حتى هو ما ردوه للمعقول وردوه للصراحه غير بالكشيف، خاف. والواحد من تيخرب بحال هكا يدوزك شي دوزات تيخرب لك البحث، خرب لي من البحث. داك خينا لا ما تعرفهاش، لا ما عندش معها علاقه، لا ما كذا كذا، وخاف. في الاخر ردوا الطريق لقاوه راه ماشي مجرم، ما خوف. الاخر تيقول احمد، تيقول على ابراهيم، تيقول لي راه فاسده، راه تدير فلوس، تطلق الفلوس، شتي تندخلوا عندك كيفاش تعطيك كتافها، شتي كذا، شتي طاطا، شتي هادي، شتي هادي، شتي هادي. وتيقول لي هادي بغات ديري فلوس وغطب لي في كل شيء، وحنا كان تيدور معانا وشرينا العيد بقى يعطينا والو، تمشي عند ترمينا 100 درهم وكذا كذا، شتي فلان كان لقيتو معاه، شتي فلان لقيتو معاه. تيعمر في الاخر، والاخر واحد المكلخ كل شيء في كتافو، راسو خاوي، il a tout dans les muscles، rien dans la tête كما تيقول النصارى. عنده كل شيء في كتافو وحتى حاجة ما كاينه في راسو، راسو خاوي من الداخل. كاين بزاف، كاين بزاف اللي كل شيء في صحته، كاين اللي صحيح في كل شيء والمخ تيصفر. حتى هذا كان صحيح والمخ ديالو تيصفر، ما تيخممش. شدوا الاخر صغار منه، قصر منه، وحرامي عليه، ولد عمو، شدو بقى تينفخ فيه تينفخ فيه تينفخ فيه تينفخ فيه. وفي الاخر هو يقول ليه، تيقول احمد، تيقول وراه قال لي كيفاش غدير، ودينا الموس وجاب لي الموس وديناه عند مضاي، وهاد المضاي بوحدو كل شيء حصل الا هاد المضاي بوحدو اللي مضى. كان ديوز مرة مرة تما تيمضي الموس، ما عاودش بان ذاك المضاي، ما عاودش بان، ما عاودش بان تماما. شوف البحث فين مشى، حتى المضاي تيقلبوا عليه اللي مضى الموس وما بانش. تعرف سميتو لكن ما بانش. هذاك المضى كان نسمع الموس تقتل مسكين، غبر ولا هرب للبلاد ولا ما عرف. يا ربما يقول اش مضيتي ليه، هو مضى لي ويقول لي ذبح، حاول يذبح في الروج، بغيت نمضي ماشي شغلو فيه، تخلع. ومضاو الموس ومضاو، قال لي هاكي غتدخل، هاكي غتدخل، وراه غنجيو في العشية وغتسلت الباب محلول، انا واقفين تما، وسلت انت ودخل لل garage، garage فيه الزرع. قال لي ونعس في الزرع. وجا هو كيما وراه ابراهيم الخطة دارها، الباب محلول، غفلهم، باقا الدراري تلعبوا قدام الباب وداك الشيء، سلات طف طف، هبط دخل الدار، دخل الكراج، دخل الكراج فيه الزرع، تخبى ورا شي قناطر وبقى ناعس ورا شي قناطر. تيقول واحد الدري، ما كايناش في هذا الملخص، هاد القضية عارفينها وهضرنا عليها وهضرنا عليها. تيقول واحد الاخ، اخواني دار معاينه، قال لك بزاف ديال اللبوان تخلى تما، اذا بقى وقت طويل هو تيكمي كازا، خلى بزاف البوانت، حتى واحد الباكيه جمعها هكا طفاها ورماها تما. كان مخبي في ذاك الكراج واحد القوت تيتكيف وساقه، تسنى الدار تسدات، الكراج تسد مول البيشان، تسد هو الكراج اللي فيه الطوموبيل فيه الزرع. دخل الحاج في حالاته، طيبت الحاجة العشاء يامنه، طيبت العشاء، تعشاو الدراري، نعسوا الدراري، نعس الحاج حتى منتصف الليل حسب ما جا هنا، حتى l'heure zéro، حتى 12 الليل، والناس نعسوا بكري 12 الليل ناعسين. هو يطلع premier étage، ذبح الدري الكبير اللي عنده 14 عام، هو الاول تكى عليه، شدو مسكين، ناس الدري ذبحوه، والمضى ديال الموس، وذبح الدري الوسطاني وذبح الدري الصغير. الدري الصغير تيقول هو بعدين فاق وذبحته من اللور من هنا، ذبحته طيحته وذبحته من هنا من عنقو. تيقول السيد تبع في المسطره ديالو، ماشي هذه المسطره ديالو، كانت عندي نسخه منها كاملة. تيقول للاسف هذيك النسخة بقات عندنا، ماشي غير انا، كان عطى لي السيد تبع الله يرحمه واحد الوقت كنا خدامين في الرباط، عطى بزاف ديال النسخ، كانت واحد المسطره كبيرة وتيقول فيها السيد تبع عمري ما شفت في حياتي بحال هذه المسطره هذه اللي سماوها الناس الزنقة بصبر الله وسماها بجريمة شارع الكفاح. وتيقول في المعاينة ديالو على الجثة، تيقول ذبح الدري الصغير حتى العظم ديال الرقبة ديالو في les traces ديال الجنويه، اي الموس مشى حتى العظم، وبكثر الذبيح خلى الطراسات في العظم، داز على اللحم وداز على العروق ومشى للعظم الدري الصغير وقتلو. وفاقت يامنه، سمعت شي تحريك لتحت، كنت شي دري تيتركل ولا شي حاجة، وطلعت، هو طالع عندها وهي هابطة مسكينه، وتلاقاو في ديك البليصه اللي غدوز من دروج لدروج ويشدها تما. وقالت ليه اش بغيتي عندي، اش بغيتي عندي، شكون انت، اش بغيتي عندي، كاين هنا مذكورة اش بغيتي عندي، اش بغيتي عندي. لكن هو شدها وبدا تيعطيها الموس، تيعطيها عده طعنات، وكانت من بين الطعنات اللي طعناها في قلبها، ضربها طعنات هنا وجاب لها وحده في قلبها وقتلها وخلاها تما وطلع للحاج. والحاج فاق وبقى تيقول، وهذا جميل، تيقول سي تبع، وسمحوا لي عافاك لانه لابد من نجيب هاد الكلمة هذه ونقولها، ما يتقيت تيهضر بشلحه. تيقول السي وهو ضعيف القوة والسمع، مع ان سمع رغم ذلك العراك فاخذ ينادي يامنه يامنه ما يتقيت ما يتقيت، زعما اش وقع ما يتقيت. تيقولها هذا احمد تيعترف وتيقول لما ضربتها وطيحتها سمعت هذاك تيقول ما يتقيت بشحه شنو واقع. وطلع ليه مسكين اخر فوق فراشو راجل كبير وعيان، وطلع ليه مشى ليه directement، هذاك كان بحال شي حمامه طيحها مسكين بحال شي حمامه وذبحوه وقتلوه. واش كان لابس؟ كان لابس الحوايج ديال البني فوق الحوايج النقيين، وحيد الحوايج ديال البني كاملين حيدهم ودارهم في واحد ال sac جابو معاه، خبى الحوايج ديال البني وداز تيسرق، هز هي هز هادي هز هادي هز هادي هز هادي، هبط مع الدروج وشوف وهي ميته حسب التصريح ديالو. تيقول خديت ليها الدبليج وخديت ليها خاتم من يديها، لانه les enquêteurs سي تبعوا من معاه لما عثروا على الدب ولقاوه، راه ماشي تيقول لها في لقيتي الدبليج، تيقول هنا مع هادو حط، في لقيتي هادي مع هادو حط، في لقيتي هادي مع هادو حط، في لقيتي هادي في يديها حط لها تجي، في لقيتي الخاتم في يديها خاتم ودبليج خدها من يديها وهي ميته. هبط دا الفلوس ودا الفليسات وداك الشيء وهبط ها ال sac اللي فيه الحويجات في امرين بالدم ديال البني تيخدم في البني. زعما هذاك ابراهيم هو اللي علمو هاد الخطة هذا، قال لي غتلبس حوايج البني وخلي الحوايج من تحت باش تخرج غدير ال sac، حتى مكلخ اللي قال لي ديالها. وهبط بقى غادي مع الزنقة، هو يفاجئ ابراهيم خرج لهم واحد القنت. ابراهيم كان مع الطلبة، مشى معاهم، مشى واحد المعروض ولا مع الطلبة، ولكن خرج في ساعة غير. تعشاو قبل 12 الليل، جا السمر في ديك الحومه، سمر في واحد القلت وبقى سامر تيشوف حمد واش غيدير المهمة ولا لا. شاف حمد غادي ما هضرش معاه، خلاه تطلع، خلاه شاف حمد دخل تما وبقى تيستنى يخرج، يا ربي بقى تيستنى يخرج، بقى سامع عليه، عرفوا راه كاين تما، عرفوا راه دخل الكراج، عرفوا راه كيما قال ليه راه تخبى وسط الزرع كيما خلاه، عرفوا طلع هو شوف خرج هو تلقى ليه ويقول لي صافي. قال لي صافي، قال لك اشار اليه عن بعد، تيدير لها زعما صافي، هنا اشار اليه عن بعد. من بعد قال لي راه صافي قتلتهم. وجا عنده قال لي صافي، قال لي فضيت. قال لك ما هزيتي شي حاجة، ما تهز حاجة من تم. قال لي لا راه هزيت شي ذهب. قال لي لا ما غاديش تهزوه، ردوا اليوم، سير ادخل، رجع رجع، الباب محلول، رجع ردوا اليوم. قال لي لا راه سديت الباب. قال كيفاش سديتي الباب؟ سديت الباب ولا جبتي معاك هادشي؟ تيقول لا جبتي. قال لي وانا غيلقاو الحجة. شوف كلخ كيفاش داير هادشي. قال لي خبي ما تبينوش، زعما البوليس لقاو مقتوله غادي ما يعرفوش اللي قتلها، ولا لقاو مقتوله مسروقه غيعرفوا. مكلخ مكلخ. قال لي لا ما كنتيش تهز هادشي، ما كنتيش تسرق ليها، ما عرفت علاش ما كنتيش تسرق ليها، ما كذا، كنت بحثي مصافي خرج بحالك غتلقاو حجه، وشي خصو يتخبى ما يبانش. هادشي الاعترافات ديال حمد. قال احمد فين كاين هادشي هذا؟ قال لي نوريه لكم. احمد متفارق مع الاخر ابراهيم، قال سير الله يعاونك سير خبي هادشي هذا وما حالك. مشى دبر في واحد الطاسه خاوية، طاسه ديال الصباغه ديال الكيلو القاق، شاف هذاك الدايب والفلوس داكشي، وجمع دوك الحوايج، مشى حفر ليهم وراه واحد الحيط ديال واحد السور ديال المقابر، حفر ليهم تما وردمهم، وشد ديك الجنويه وبقى غاد، وديك الجنويه خباها ومشى نعس داها معاه، ومشى طلع لعند ديك المراة فين ساكن، طلع من واحد الباب، طلع من فوق السطح وهبط للدار. ديك المراة تقول كان اللي فاق اللي تقرقب غادي نفيق به، نقز الجدار ودخل من الداخل ونعس باش ما تشوفوش. والصباح دا مع داك الموس ودا لواحد الصبار داك الهندية فسله ورماه تما وسط داك الشوك. مشى جابوه، مشاو مع البوليس وجابوه وحطوه بعد ما قتل 5 الناس، وجاب الذهب وجاب كل شيء، وجاب الحوايج ديالو ملطخين بالدم. هاد المراة هادي اللي عليها الهضرة بزاف وقالوا فيها الناس بزاف، واتهمت مسكينه، اتهمت بانها عاقيره وكلبه وتدير الراجل الشيباني وتتلعب عليه وتدير الفلوس وتدير كذا. اللسان الالسنة تيهضروا بزاف، بلا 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 بلا، اللي ما وصلوش يهضروا فيه بزاف. وما جاتش وقتها باش نقول حنا بنفسنا، انا بنفسي بعض الناس ما وصلوناش قالوا فينا شرات خايبين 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 بزاف بزاف بزاف، وصلت حتى اننا متنا كاع. شي معليش هضره اخرى. تيقول هاد المراة تيتهموها الناس في ذاك الوقت بانها هي سبب داك الشيء، وحقا شي واحد صاحبه ولا قتلها وهي كذا كذا. كثر القيل والقال في شرف السيدة يامنه، كثر القيل والقال في شرف السيدة يامنه وكملاكه الالسنة سمعتها، وكم تقول فيها النمامون والنمامات، ومن وصفهم الله في القرآن الكريم بالمشائين بنميم، المشائين بنميم. وأريد أن أؤكد جازما بأن البحث الذي قمنا به حول سيرتها أبان وأظهر لنا أن الطهر والشرف بعينه، أنها الطهر والشرف بعينه رحمها الله وغفر لها، غفر لمن أساء إليها. ما عنديش نظر ديال النظر باش تمشي معايا هادو ديال البعد باش نقراها لكم مزيان وغادي نشرحها لكم. تيقول سي تبع من بعد البحث اللي داروا على ديك المراة، بعد ما هضروا فيها عباد الله وتكلموا فيها وقالوا هي راه هي كانت فاسدة وهي كذا، لقاوها بعد البحث هي طاهرة، مراة طاهرة ونقيه وفيه راجلها مسكينه ما تدير حتى حاجة، ومراة مزيانه ما تدخل ما تدير ما تتفعل، غير الحسد ديال عباد الله، الحسد والكراهية بداك الزين اللي عطاها الله، بداك اللبس اللي تتلبس والناس تيعطيوها. كاين بعض الناس خايبين خايبين بحال هكا، اللي شافوه بان واللي شافوه نقي واللي شافوه واحد المراة ولات بحالتها مزيانه هاي اتاكيوها، راه تدور بواحد الطوموبيل، راه توريني فيها ولا انا عايق بها، انا تلاقيت بها الوجه في الوجه هكا، حشمت مني وهبطت راسها كذوب بلا بلا. اللي طفروا تي اتاكيوه، اللي طفروا شوية واللي بان شوية واللي تنقى شوية واللي نجح شوية في حياته. كاين بعض الناس الله يهديهم الله يهديهم، ماشي كلشي، ولكن بعض الناس الله يهديهم هذه هي خدمتهم وهذه حياتهم وهذا هو لسانهم. دوك القنيتيه ديال الدرب اللي تيوقفوا غير في القنت يهضروا في الناس، هضروا في ديك المراة بزاف، ولكن البحث اللي دارت l'APJ بحث دقيق تيقولوا هاد المراة مسكينه طاهرة. تيقول سير تبع، طاهرة طاهره، ما دار حتى شي حاجه. مشى ظلما، مشاو دوك الدراري الصغار مساكن ظلما. كانت تدير الخير ورجع تيدير الخير ويعطي الناس وتيتهلا في ذاك ولاد عمو، عطاو ذاك ولاد عمو، عطاهم هو، وكلهم وشربهم وعاونتهم هي وعطاتهم. في الاخر بغاو كل شيء هما. تيقول بانه الوقت اللي وصلوا للحقيقة وتعرفات الشرطة القضائية الحقيقه، بقى الزغاريد ديال شي بوليسيات، واخا كانوا قلال في ذاك الوقت يزغرتوا والدراري تيطبلوا و la PJ غوتات وهذا، وهبط الرئيس الامن الاقليمي، هبط هو، قال اش واقع؟ قال لهم راه لقاو ما لقاو، الدراري تيغوتوا في ال couloir. علاش بقى فيا الحال وقطعت هادشي؟ عشناه وتيعيشوه الناس ديال الشرطة القضائية، تعيشوه الآن في المغرب. لا la BJ ولا la BJ، brigade judiciaire ديال الدرك الملكي، من مساكن تيكون عليهم شي جريمة طاحت عليهم، شي واحد تيتقتل في شي جهة وتنوضوا الناس تيبقاو يهضروا بزاف، ونوض عليها الصداع، شي واحد مذبوح، شي واحد مقتول، شي واحد مقطع، وتيبقاو يهضروا. وما تيوصلوا للبوليسي داك الناجح، ما تيوصلوا للقاتل، راه ما تعرفوش اش تيوقع في البيروات. راه بيت ماركا، بيت ماركا، باركاتو البارصا على الريال، والريال على البارصا، ولا شي حاجة بحال هكا اللي غنقول للناس، راه شي حاجة كبيره. راه تيبقاو التصفيقات، تيبقاو التعناق في la PJ، خويا وعندكم صاحبي، تيطلبوا الرشا المعلم تبارك الله عليك. ما تعرفوش الناس، راه ما تيلقاو المجرم، راه تيجيبوه تيدخل تقول ولا قتل، تيبقاو الدراري يزورك في البيرو، والسلام عليكم تبارك الله عليكم والله يحفظكم كذا كذا كذا. تتولي فرحه كما قال الزغاريت، بقاو الزغاريت داخل الشرطة القضائيه، غواتو الزغاريت. وما شنو هما البوليس؟ لا غير زغرتو مال امهم ولا باهم ولا قتل لهم عمهم مساكن. الفرحة ديال وصلوا لشي حاجه، وصلوا لواحد التماره ضربوها وتتوصل. حنا نقول لك واحد القضيه، كنت تطيح شي روح كنت نخرجوا نخدموا عليها، راه من تنجيو راجعين خاويين، تنجيو عرفتي وجهنا حشم حشمانين، وتدخل لدارك وانت معصب، تقول لك مرتك ما تقول خلينا الله يرحم بوك تهضريش معايا كاع، غتاكل ما ناكلش انا ما واكلش، حق الله العظيم. قدري غير الكارو تيكميو. ولما تنوصلوا للمجرم ما تبقاو حاسين حتى بشي حاجة كاع، وتيوليو الدراري مهلوك وتيبغيو كلهم يتسخروا، تمشي يديو كذا، نمشيو نمشي معاه نمشيو، من تيخرجوا يعاودوا داك تشوفوهم تيخرجوه يعاودوا اعاده تمثيل الجريمه، تشوف ديك la PJ تيتحركوا، راه فرحه فيهم، فرحه فيهم، راه ماشي بغاو يتصوروا، فرحه بهم مساكن بعضياتهم. كاين اللي ما دخلش معاهم في l'affaire تيبغي يبان معاهم، زعما انا تنازركم. هكا وقع لهاد سي التباع والدراري طلعوا لهاد الجريمة هذيك، نعطي لك واحد الزاف في الولاية، كلشي تيغوت، البوس تيغوتوا، لقاوه اللي قتل، وكون ما لقاوش كاع ما نبغي يتعدموا، كون ما لقاوش ما لقيناش، يلاه اللي بغى يوقع يوقع كاع. لا تكون فرحه، تيقول هنا تيكثر الزغاريت وكثر هذا داخل المفوضيه، وبقاو الدراري تيغوتوا، وناض واحد ها هو تيهضر فيها page كلها هنايا تلقاها، تيقول فيها سي تبع ورقة كلها فيها على الفرحة اللي وقعات ما بين الدراري والعناق اللي وقع ما بين الدراري. سمحوا لي ضيعتكم وقتكم شوية في هذا الشيء. المجرمين دابا رجعوا الافاده، رجعوا الافاده. هذا الراجل كان مزيان، خدم في فرنسا وضرب تماره وخدا الريتين ديالو وتزوج بنت من بلادو من ايدا وتنان، وجابها مسكينه من البلاد، وديك المسكينة مشات راجلها عيين وكبر التماره ديال هذا، شدت الامور بيديها ولات هي مكلفة بال mandat ديالو ومكلفه بوليداتها، ولكن ما حرمتش حياتها، لبست مزيان وقالت مزيان وكانت مزيانه، لانه واخا كان هو كبر منها في العمر، هي بغات تعطيه داكشي اللي يستاهل، ما بغاتش تجي حداه حتى هي ودير هكا، لا تتبان لي زوينة بالمظهر ديالها بالمسائل ديالها، وتيجيو الناس من البلاد تتقبلهم وتتعطيهم. شوف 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 هذوك اللي كانوا تياخذوا عند الراجل ما عرفت 6000 ريال في السيمانة ولاو تياخذوا غير 3000، ما بغاوش هما، بحال ما عرفت يعطيهم ما عرفت داكشي وهذا، وانتقموا. ولكن دابا تنقول هنا زعما قتلتوا المراة، قتلتوا الحاج، قتلتوا هذه، قتلتوا هذه، شنو ربحوا زعما؟ وكون قتلوا مثلا، قتلوا المراة والدراري مثلا، غيقولوا خلاو الحاج باش يبقى يرفع عليهم بوحدو. كون قتلوا المراة بوحدها غيقولوا راه قتلوا المراة حيت هذيك هي اللي ما كانتش تعطيهم، باش الحاج يلقاو الطريق للحاج يدخلوا فيه. وما قتلوا كل شيء انتقاما. هذاك ابراهيم هو اللي شد داك بوركابي، شدوه، عمرو شارجاه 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 وطلقوه مشى. وكما قلنا، هاد الناس هادو بجوج تحكموا بالاعدام، تحكموا بالاعدام. شنو خصهم من غير الاعدام؟ خصهم شي حكم غير من الاعدام؟ خصهم الاعدام. وانا تنبغي الاعدام بحال هاد الناس هادو. علاش غيبقاو حيين؟ لاش؟ وتحكموا بالاعدام. الحمد لله تحكموا بالاعدام، علاش؟ وكما قلت، الله يجعلها ليلة مباركة مسعوده وسنة سعيدة عليكم وعلى وليداتكم وعلى جميع رجال الامن المغرب، اللي كما قلت خص الاحترام ديالهم يكون. خصنا نقول لهم ماشي السلام عليكم، ولكن نقول لهم الله يسمح لنا منكم. ها هما في هذه الليلة هذه خارجين، اذا طليتو، خرجتوا او ضربتوا دوره، غتلقاو البوليس بوحدهم في هذه الليله. خارجين البوليس بوحدهم في الشوارع، واخا كاين البرد، وفي الازقه، واخا كاين البرد، باش دوز هذه الليلة بخير. واخا انه كما قلت ما كاين شي حفلات وما كاين شيء، ما كاين شيء، ولكن هما كاينين وموجودين. وسنة سعيدة جميع المغاربة في الداخل وفي الخارج، والله يطول عمر سيدنا، والله يخليه لينا، والله يخلينا بلادنا لقدام لقدام، ويخلي بلادنا امنه كما هي اليوم، وتزيد امن على امن يا ربي، امين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.